يوتيوب نورة جبري فيتراي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد التقنيه جديده اللي غتنال الاعجاب ديالكم. بطبيعه الحال عده منخرطات في القناه كيطلبوا مني واش ممكن نرسموا بلا صباغه ديال الرسم على الزجاج، واليوم جبت لكم الحل باش ان شاء الله غادي ترسموا بلا صباغه ديال الزجاج. Mesdames et messieurs, bonjour. Soyez les bienvenus sur ma chaîne YouTube Nora Jbari Vitrail. Aujourd'hui, je vais vous présenter une nouvelle technique sans utiliser bien sûr la peinture de vitrail. Alors, suivez avec moi cette vidéo jusqu'à la fin pour voir comment on va faire. Le dessin va bien sûr vous plaire, vous allez voir, et on va voir le résultat final. Le personnage qu'on va peindre, c'est bien sûr un personnage très connu. C'est un super-héros de Marvel. On connaît tous Spider-Man. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نرسموا واحد الرسمه ديال سبايدر مان، ماشي وحده، غادي ندير لها عده بوز اللي غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. تابعوا معايا، غتكون ان شاء الله حلقه زوينه. وهذا البيرسوناج ديالنا كاملين متوفر بالافلام، ممكن انكم تشوفوه، وكذلك في الرسوم المتحركه والالعاب les jeux. Donc le personnage de Marvel Spider-Man se trouve en film, en jeu vidéo et bien sûr en dessin animé. Donc aujourd'hui on va essayer de le peindre avec une technique très simple. Restez avec moi pour voir comment on va le peindre. Donc ici j'ai le choix entre le peindre, c'est ce que je vais faire d'ailleurs, le peindre sur un cadre photo 40 x 50. Donc voilà. Soit sur bien sûr un miroir. Donc je vais vous montrer, je vais zoomer pour que vous puissiez voir comment on peut le faire. Donc هنا عندي اختيار، يا اما غادي نرسم اللوحه ديالي على واحد الكادر ديال لا فوتو 40 على 50، او لا غادي نرسمو على المرآة. دونك هذاك تيبقى الاختيار ديالكم نتوما. انا غادي نوريكم بالنسبه اللي بغى المرآة كيفاش غادي نستعملوها. هذه هي المرآة ديالي كي تلاحظوا، ها هي المرآة ديالي اللي غادي نستعمل فيها مثلا الرسمه ديالي. فكي تعرفوا ان هنايا بالنسبه للمرايه التقنيه اللي كاينه وكتستعمل هي كندير البابي كربون، كنفرش البابي كربون، كنحط عليه الرسمه ديالي فقط بحال هاد الطريقه هادي، وكنشد الفوتر ديالي وكنطراسي اولا ستيلو خاوي، كناخذ قلم الرصاص كذلك وغادي نطراسي به هكا البيرسوناج ديالي. نبقى غادي كنطراسي يعني بشويه عليا حتى تنطراسيه في المرايه ديالي، وراه النتيجه كتجي رائعه جدا، وكيجي الرسم جميل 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 جدا في المرآة. علاش؟ لان المرآة كتخلي لنا هاد لا سيرفاس اللي كاينه هنايا تيبان هاد البريون ديالنا ديال المرآة كيكون جميل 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 بزاف بزاف. وكذلك تا الرسمه ديالنا بحال دابا ديال سبايدر مان غادي تجي وحده هنايا مثلا، وغادي تجي وحده اخرى هنايا حداها، يعني غادي يبقى هذا الفضاء اللي كاين هنايا بمرايه، يعني غادي يجي زوين بزاف. يعني كي قلت لكم منظر رائع جدا وغادي يكون بسيط. كذلك دابا غادي نوري لكم كي قلت لكم الصباغه اش غادي نستعملوا هنايا. بالنسبه للشيتات اللي عندنا الفرشات اللي غادي نلونوا بهم هما هادو. بالحق انا اليوم غادي نستعمل واحد رقيقه، لان غادي نستعمل واحد التقنيه اللي غادي نوريها لكم دابا، هي المفاجاه اللي قلت لكم غادي نستعملوا. اشنا هي الحاجه اللي غادي نستعملوها باش نرسموا سبايدر مان بارخص الاثمان واخا هو بيرسوناج غالي على قلبنا، انما غادي نرسموه بثمن رخيص بلا استعمال صباغه ديال الرسم على الزجاج. Alors sans utiliser la peinture bien sûr de vitrail, on va essayer de peindre Spider-Man d'une manière très simple. Alors c'est le vernis à ongles. نعم، صباغه الاظافر فقط. غادي نحاول انا نقلب على الصباغه الحمراء، ها هي
غادي ناخد الصباغه الزرقاء، نشوف كاع الزرق اللي عندي هنايا. فوالا، وغادي نقول لكم السر في هاد الصباغه ديال اظافر الا بغيتو تستعملوها. Alors je vais vous dire quel est le secret si vous voulez utiliser bien sûr le vernis à ongles. Donc attention, il faut utiliser un vernis à ongles qui soit neuf et d'une bonne marque. Moi je vais pas faire de publicité des marques de vernis à ongles. Je suis juste en train de vous rappeler que le vernis à ongles s'enlève rapidement. Je dis bien s'enlève rapidement si on peint avec sur le vitrail ou bien le miroir. Donc attention de ne pas d'utiliser un vernis qui soit d'une bonne marque. Voilà, ça ce sont les vernis à ongles que je vais utiliser. Vous voyez bien, ce sont des vernis à ongles qui sont de bonne marque. Comme je vous ai dit, ça s'enlève rapidement si on les met sur bien sûr notre vitre ou bien le miroir. Donc à tout de suite pour voir comment on va faire. Alors voilà. دونك بالنسبه لنا اليوم التقنيه اللي غادي نستعملو هو الرسم بارخص الاثمان. غادي نستعملو صباغه الاظافر. Aujourd'hui on va utiliser bien sûr le vernis à ongles et il faut qu'il soit de bonne marque, d'accord. Donc pour Spider-Man c'est facile, on a juste la couleur rouge et la couleur bleue, mais il nous reste les nuances. Quelles sont les nuances? Ça veut dire que il y a l'effet de lumière. Alors pour faire cela, il nous faut des paillettes, bien sûr de couleur bleue, soit vous pouvez utiliser un vernis qui soit plus clair. Voilà, moi ici j'ai un vernis plus clair que celui-là, un bleu plus clair, donc pour faire les nuances. Aussi pour le rouge c'est la même chose, j'ai le rouge de rouge pour faire les nuances de couleurs et je peux aussi utiliser les paillettes rouges. هنايا غادي نستعملوا في هذه التقنيه هاد صباغه الاظافر. كتلاحظوا عندي فقط الصباغه الحمراء وعندي الصباغه الزرقاء، لكن غادي يبقى لنا داك الفعل ديال الضوء، اشعه الضوء باش يعطينا واحد الرونق في الرسم ديالنا اللي غادي يخلينا نستعملوا جوج الانواع ديال الاحمر الباهت والاحمر يعني الاحمر الغامق والاحمر الباهت. وكذلك غادي نستعملوا هاد البريون لي بايات باش اننا نديروا واحد شويه ديال الرونق يبان في الضوء. ملي نديروا ليه بحال هذا الشكل هذا كيعطينا واحد اللمعان جميل بزاف. انا اختاريت هاد الرسمه. كذلك هناك رسوم اخرى غادي ناخذ ليه بوز اخرى اللي هي عزيزه بزاف على الدراري. ومثلا هذه ديال مرحله الهجوم على شي شخصيه اللي تتكون ضد يعني البشريه وكيكون ان ميشون. Donc je vais utiliser cette peinture et l'autre parce que j'ai ici un cadre qui est grand. Alors d'abord غادي نشوفوا كيفاش نطفوا الكادر ديالنا. ها هو كي تلاحظوا غادي نفتحوا دابا. غادي ناخذ بطبيعه الحال هذا قطع الصراحه ديال الدجاج باش غادي نستعملو. غادي نشدو الكادر ديالنا بطبيعه الحال اللي غادي نحاولوا اننا نرسمو فيه يكون كادر كاليتي. الدجاجه بطبيعه الحال خصها تكون من نوع ممتاز. علاش؟ لان اذا ما كانتش من نوع ممتاز ما غاديش تخلي لنا المفعول ديالنا ديال بطبيعه الحال هذاك الدجاج ديالنا ديال الزجاج. خصها تكون دو كاليتي. اللي مهم هنايا هو نضفوا الدجاجه ديالنا مزيان. il faut toujours nettoyer le vitre pour éviter de le laisser
دونك سال فوالا. ما خصناش نخليوهم مستحيل واخا كاين فيه يعني هذيك هذا كي تنلاحظوا الميكا ديالو بالحق تيكون دائما الغبره. دونك انا غادي نستغل هاد الورقه ديالتو باش نقلبها وغادي تخدم لنا كوم سيرفاس باش نشوفوا كيفاش غادي نطراسيو هاد سبايدر مان ديالنا. فوالا انا اول حاجه كي قلت لكم هو تنظيف الجيد ديال هاد الدجاجه ديالنا. الوغ اليوم غادي نوريكم تقنيه اخرى وغادي نستعملوا الخل الابيض. الوغ j'utilise tout le temps donc l'eau avec quoi on nettoie le vitrail, mais aujourd'hui je vais vous montrer qu'on peut utiliser du vinaigre blanc transparent. Voilà, normalement on dit vinaigre blanc mais il est transparent. يعني هنايا الخل الابيض اللي هو حتى هو واحد المعقم واحد المنظف رائع جدا. هانتوما شوفوا الدجاجه راه تولي ليا جميله جدا. هو شويه الريحه ماشي بحال الاخر. انا الصراحه ما كنحملش الريحه ديالو، هذاك الشيء علاش كنستعمل باردون كنستعمل هذاك كي تيقولوا الماء ديال الدجاج، لان الماء ديال الدجاج ريحته زوينه الصراحه، وكذلك كينظف لينا الدجاجه مزيان. انا كي قلت لكم هاني كنظف الدجاجه ديالي باش يبقى عندي كلشي نقي ومزيان، ولا اشتغلت على لا سيرفاس ديالتي تبقى ليا مزيانه. كذلك بالنسبه للفوتر اللي غادي نستعملو سي ان فوتر بيرمانون. ممكن انكم كي قلت لكم تراسيو بالفيشن، اللي بغى يتراسي بالفيشن يتراسي، اللي بغى يتراسي بهذوك التراساج العادي ديال الدجاجه ديالها، هذاك تيبقى مساله اختياريه. انا هانتوما كتلاحظوا دائما كناخذ غير الفوتر، كيعجبني بزاف وكيبين ليا التراساج مزيان. فوالا كذلك ديجا سبايدر مان فيه داك الاحمر بزاف والزرق بزاف، يعني الا استعملنا حتى داك التراساج بيولي عندنا واحد التخليطه، يا اما غادي ديريه دوغي ولا ارجونتي ولا نحاسي ولا اسود، يعني ما غاديش يجي زوين. جربتها انا الصراحه ما كيجي داكشي مبعص مخلط مخربق، ما كيتبانش باقي الصوره جميله. فحاولوا انكم دائما تلعبوا على العين، لان العين خصها تشوف واحد الحاجه جميله، لان حنايا خدامين في واحد لاغ ماشي حنايا اون في دو نيمبورط كوا. كذلك كاين سيت اون كاستيون دو غو، يعني بحال دابا الورد كيجي معاه طراساج دوغي وارجونتي، مثلا الفيزان بعض الاشكال الهندسيه كيجي رائع داك الطراساج ديال الرسم على الزجاج. لكن بعض الحوايج الصراحه انا بالنسبه لي ما كيجيوش زوينين. انا هنا غادي نحيد، غادي نحتفظ بالكادر ديالي كي تشوفوا انا دائما كنخدم به. غادي نخلي الكادر ديالي هو اللي غادي يكون ليا السيبور ديالي ديال العمل. علاش؟ باش تنشوف دائما واش خرجت على الاطار ولا باقي في الاطار وكيجي زوين بزاف. فوالا غادي نتكحل فقط هادي. انا غادي نحاول انني نوري لكم كيفاش غادي نطراسي، غادي نزومي باش تشوفوا معايا كيفاش غادي نديروا هاد الرسمه. هنايا بالنسبه للبيرسوناج غادي نشوف فقط كيفاش غادي نسق ما بين الصورتين. نقدر ندير 4 ديال 3 ديال الصورات، هادي وندير هادي وندير هادي نحط وندير هادي وندير هادي. المهم انا غادي نوري لكم دابا. هانيا غادي نحاول نجيب هذا التليفون باش تشوفوا التصوير ديال كيفاش غادي نطراسي. هيا عين بعد بعدا كي نعرفوا انه هنايا لابس الاحمر. غادي نزيد نهبط شويه فوالا بهذه الطريقه. انا غادي نحاول نهبط باش هذا نوري لكم. غادي نطراسي باش تشوفوا كيفاش. هاهي بحال هاد الطريقه هادي فوالا. هاهي بهاد الطريقه هادي
كذلك ممكن اننا نرسم الازرق، مادام انه هو لابس الازرق في هذا الاتجاه هذا، انا غادي نقدر نرسم بالازرق ديالي هكا بهذه الطريقه هذه. ماشي مشكل، لان حنا عارفين سبايدر مان يحتوي على الازرق، كذلك فيه الاحمر، فماشي مشكل اننا ندرسوه بالازرق. انا غادي نزومي باش تشوفوا معايا. ها هو انا هنايا عاود درت هذا باللون الاسود، هانتوما تلاحظوا هاني غادي باقي كنرسم فيه. الصراحه كيتمسح ليا الفطر في الحوايج ديالي. انايا غادي نوري لكم وغادي نعاود نقطع باش نكمل الطراساج ديالي بحال هاد الطريقه هادي. قلت لكم نحاولوا الا بانت لكم الا نشف ليك الفطر وما بينش مزيان غادي نعاودو. واضح؟ يعني حنايا ماشي كنكتبوا القران، فهنايا طبيعة الحال الا بانت لي شي حاجه خايبه غادي نمسحها وغادي نحيدها ونعاود نقاد الامور ديالي مزيان. هاهي بهاد الطريقه هادي. وكذلك غادي نخدم ها هو البيرسوناج ديالي ديال سبايدر بالطريقه اللي غتبان ليا مناسبه. هذا ما نساوش راه الوجه ديالو. ها هي انا بغيت نوريكم هاد العنكبوته، فالعنكبوته ها هي غادي نطراسيها، هي الرمز اللي عندنا حنا مهم ديال سبايدر مان، يعني خصنا نتهلاو فيه. ولا غادي يتخاصم معنا طونطون اللي بلا ما نذكر سميتو باش ما يتابعنيش قانونيا ديال مارفل. بيتو يداي فينو فوالا. ها هما كي تلاحظوا السبايدر بدا تيبان، كي تلاحظوا ها هو زوين على مزويناتو. وكذلك انا راه دابا شدت التليفون ومع كنرسم كيوقع واحد اخطاء. وانا غادي نوري لكم وغادي نكمل ديك الساعه بوحدي. فوالا كنوري لكم ان سبايدر راه زوين بزاف في الرسم. حنا اللي عندنا مهم اليوم هو ديك التقنيه ديال نستعملوا الصباغه ديال الزجاج ديال عفوا ديال الاظافر، ماشي الصباغه ديال الزجاج. Alors aujourd'hui notre technique c'est d'utiliser bien sûr la peinture de pas dire la peinture à ongles mais plutôt le vernis à ongles. Donc ici comme vous voyez on va essayer de terminer notre spider pour effectuer bien sûr l'opération d'utiliser la peinture à ongles, plutôt le vernis à ongles, pardon. Pour moi c'est une peinture donc c'est vrai qu'on dit que c'est le vernis à ongles, mais pour moi ça reste toujours une peinture que j'utilise. J'aime beaucoup l'utiliser, mais une bonne marque. Comme je vous ai dit, attention de ne pas utiliser une peinture qui soit ancienne ou exposée au soleil. Vous connaissez qu'il y a certains vendeurs de produits de beauté qui exposent bien sûr leurs produits au soleil. Alors si jamais votre peinture n'est pas neuve, vaut mieux ne pas l'utiliser parce que elle va s'enlever rapidement. راهي الا استعملتوا واحد الصباغه ديال الاظافر alors le vernis à ongles الا كان قديم راه غتلقاو واحد المشكل كبير انك ما غاديش يشد ليك في الجاج، غادي تحيد من واحد المده وانت اللي غادي يعني يوقع لك دوك المشاكل، خصوصا الا كنتي تتبيعي لواحد ديالك. فنصيحه لله راه الفيرني اونغل غادي يمشي لك وغادي تولي محشمه مع الكليان ديالك.
Comme je vous ai dit, attention de ne pas utiliser le vernis à ongles pour les professionnels parce que ça s'enlève rapidement et vous pouvez perdre vos clients qui vont bien sûr constater que la peinture s'est enlevée. Alors attention. انا غادي نخدم معكم هاد السبيطه. بالنسبه للوحه كامله غادي نوريها لكم ملي غادي نكمل ان شاء الله. مي دابا اللي مهم هو السبايدر ديالنا، هو الاولاني هذا اللي غادي نديرو فيه ديجا غادي نلونوه باش نشوفو كيفاش كتستعمل هاد الصباغه ديال الاظافر. بالنسبه اللي بغى يعني يشوف كيفاش التقنيه ممكن يزيد يعني هاد الفيديو باش يشوف الاخر ديالها مباشره، و اللي بغى يشوف هذا كل شيء بالتفاصيل حيت كوميم سي ان توتو يبقى معايا. دونك سي لو توتو دو comment on va faire comment on va peindre notre tableau avec le vernis à ongles. Donc si vous êtes pressé, vous pouvez aller directement vers la fin de la vidéo pour voir le résultat final. Sinon vous restez à voir comment on fait. C'est beaucoup plus intéressant. Voilà, il me reste ce pied-là et la main. On va bien sûr le terminer. Voilà. Moi, j'ai fait exprès de commencer avec l'autre côté parce que j'ai vu que ça se trace sur ma chemise. Voilà. Voilà. Alors regardez, donc c'est notre personnage de Spider-Man. Voilà. Alors je vais vous montrer comment on va faire la peinture. هذا هو البيرسوناج ديالنا ديال مارفل. فهنايا غادي نحاولوا اننا نحيدوا بطبيعه الحال هذاك الصوره اللي كنا عليها وغادي نمشيو للصوره ديالتنا. ها هي كي تلاحظوا راه جا ممتاز جدا، ها هما بالتفاصيل. هنايا غادي نوري لكم كيفاش ممكن اننا نخدموا على الالوان. بطبيعه الحال غادي ندير هنايا اللون ديالي الاحمر والازرق وغادي تشوفوا كيفاش. هانتوما ما تزربيوش، بقوا معايا.
غادي نحاول نشوف كيفاش باش تشوفوا معايا. هاهي فوالا التليفون خصني نحطو باش تشوفوا معايا. هاهي صافي مزيان ممتاز. انا غادي نبدا لكم من هنايا. غير المهم ان باش تشوفوا التقنيه كيفاش غادي نخدم على سبايدر مان. كنعرفوا ان العينين ديالو عندنا عده اختيارات، يا اما نديروهم لهم بشيبي يعني بغيون، او لا نديرو البايت اللي بغينا. كذلك ممكن ان نستعملوا اللون ديالنا. اول حاجه غادي نبدا بها هي اللون الاحمر، لان هاد البارتي هادي فيها اللون الاحمر، وغادي نديرو اللون الازرق. فوالا غادي نستخدموا الوجه ديالو. فوالا هادشي مبانش مزيان. غادي نحاول انني نزوم هنا هكا. انا غادي نحل هذا الصباغه ديالي. ها هي غادي نوريها لكم، وغادي نوري لكم بحالاش. فوالا ها هي الصباغه ديالي. غادي نحاول انني نحلها ونوري لكم، يعني ما نهزش بزاف. نحاول ان ما نهزش بزاف باش ما تقطر لياش الصباغه ديالي على هاد المحور ديال سبايدر مان. فوالا كنعرفوا ان هاد لابارتي زرقاء وهذه هي لابارتي اللي حمراء. الو حنا غادي نمشيو لابارتي الحمراء. ها نتوما كتلاحظوا باردون. فوالا غادي نعمروها مزيان. هنا خصنا نعمرو مزيان. علاش؟ لان هاد لابانتور تتجمع، وإلا فات تجمعات غتخلي لك بقع بيضاء وحنا ما بيناهاش. انا غادي نحاول انني نخلي الضوء يبان باش يبان لكم علاش كنشتغلوا. فوالا غنجي لهنا وغادي نخدم البانتوره ديالي ديال سبايدر مان. غادي ندير بحال هاد الطريقه هادي. علاش؟ باش لا بانتور ديالي تجيني مزيانه، ما تبخليش على الصباغه. راه كتجمع، يعني من الاحسن انك ديرها هكا على عباره ديال نقط. انا وريت لك بحال دابا نقطه وكتايطاليها بهاد الطريقه هادي باش كتجيك واضحه وجميله. نحاول انني ما نخلطش، حيت انا عندي الفدر راه زربت عليه ما خليتوش ينشف. نورمالمون هو فدر بيرمانون، الا نشف راه ما تيوقع حتى مشكل. بالحق هنا انا مباشره دابا اشتغلت، فالا فاتت تخلط ليا بلا بانتور ما غاديش يخلي ليا داك الرونق ديال الاحمر، غادي تخلط ليا الاسود مع الاحمر. داكشي علاش انا تنحاول ندير بشويه، ما بغيتش نزرب. ها هي. الوغ ici il ne faut pas étaler la peinture, non, il faut mettre un bon dosage comme ça, prendre la peinture comme ça, un bon dosage, et l'exposer, voilà, la déposer sur notre dessin. Pourquoi? Parce que la peinture a l'habitude de je vais dire le terme, vous allez rire, elle se ramasse. Donc quand elle sèche, elle essaie elle n'est plus étalée. C'est comme si elle croise les bras. Voilà. Voilà. Je vais essayer de mettre un bon dosage. Voilà. Vous allez voir, le résultat est magnifique. راه النتيجة مذهلة جدا، تتجي زوينة بزاف. هاهي هاهي. لاحظوا راه بدا كيبان لنا البيرسوناج ديالنا ديال مارفل. الوغ ريغاردي
ici on a le personnage qui commence à se voir. Bien sûr راهي بشويه كي قلت لكم راه مشكله الا تخلط لينا الفدر. انا عندي هنا كي قلت لكم راه الفدر ديالي باقي ما نشفش وما باغياش انه يتخلط ليا مع الصباغه الاظافر. Je veux pas que mon vernis à ongles se mélange avec mon feutre parce que normalement c'est un feutre permanent, mais il n'a pas encore séché parce que j'ai fait directement. Normalement il faut le laisser sécher au moins 30 minutes, au moins. Moi je le laisse minimum 1 heure, ou bien il passe toute la nuit. Je peins par exemple, je dessine la veille, je le laisse et je dessine le lendemain. Comme ça, il a le temps de sécher. Mais attention, il ne faut pas le laisser, il faut le couvrir avec un grand couvert, comme si vous couvrez un cake ou des gâteaux. Alors انا هنايا ملي كنبغي نشف هذا الفدر كنغطيه، كنحاول يعني نغطيه بحال هكا تغطي شي كاطويه شي حلوه باش تنشف ما يطيحش فيه الغبره. faut pas qu'il s'expose à la poussière. Voilà. Le vernis à ongles bien sûr va sécher rapidement، راه تينشف بسرعه. وكي قلت لكم من الخصائص ديالو اتونسيون ما تستعملوش شي ماركه قديمه اولا شريتوها من عند مول المكياج وكانت محطوطه في الشمس. الا كانت في اشعه الشمس ما غاديش تعطيكم واحد اللون جميل، لان غادي ملي تنشف غادي تطير كطير، يعني ما كتبقاش. هادي كونوا متاكدين منها. علاش الصباغه كطير ما كتبقاش في على الجاجه، حيت الدجاج ماشي هو الصباغه، ما تيبيش اي حاجه، راه هو شويه سونسيبل. فداكشي علاش الخدمه ديالو حرفه من الحرف التقليديه. حتى هو راه عنده خصائص ديالو، عنده التقنيات ديالو باش كيتخدم. هانتوما كتلاحظوا نمشي بالشويه، اللهم نمشي بالشويه ويخرج لي النتيجه مزيانه. وانا نزرب وداكشي يجيني عوج. هنا دابا هذا هي الوجه ديال سبايدر مان. هذا الوجه ديال سبايدر مان كتلاحظوا ها هو كملناه. دابا غادي نوري لكم اللون الازرق اللي غادي نرسمو هنا الركبه ديال سبايدر مان مع هاد الجنب هذا اللي هما ازرق. غادي نحل فقط هذا الصباغه ديالتي. نتلاقاو دابا. ها هي نسد هاد الصباغه ديالي وغادي نحل الصباغه الزرقاء. ها هي راه كتلاحظوا نفس الماركه. هاد لا مارك راه مزيانه، ما نقدرش نقول لكم سميات لي مارك، دونك كل واحد حر يستعمل الماركه اللي تناسبو. هي المهم انها تكون شي ماركه اللي معروفه ومزيانه واللي غادي تخلي لكم البيرسوناج ديالكم زوين. انا غادي نحاول نوري لكم بهذه الطريقه هذه. هنا كي قلت لكم دائما نهز واحد الدوزاج اللي هو كتير ونيطاليه. دابا هاد البلاصه هادي ماشي بحال هذيك البلاصه الاخرى. غادي خصنا نديرو بسرعه باش ان الصباغه ديالتنا يعني باش ما زربنا باش ما دغيا كتنشف. هانتوما كتلاحظوا ها هي ها هي
غادي نرسم، نحاول انني هيا هنايا مزيان مزيان نكوفري مزيان لي بارتي ديالي ديال الدجاجه. علاش؟ باش ما يبانش ليا شي ديفو من الديفوات. هي راه دغيا كتنشف صبغه الاظافر، فاتونسيون معاها شويه. نتوما كي تلاحظوا هنا، كي تلاحظوا هنا ها هو كي درناه في الازرق، لون اخر مغاير كلير في هذه البلاصه هذه، باش يكون عندنا واحد ليفي ديال لا لوميير. انا هنايا هاني استعملت هذا اللون الازرق الاخر، هاو كي تلاحظوا هذا اللون اللي هو بغيون، ما عرفتش تيبان لكم. وها هو النتيجه، يعني هذا ازرق غامق وهذا ازرق فاتح. كي تلاحظوا هذا هو السبايدر، ها نتوما كي تشوفوا، يعني هذا غامق هذا لامع. غادي نعاوتاني ندير بالنسبه للسبايدر هنايا غادي ندير الغامق، وهنا غادي ندير الكلير. نورمالمون هاد البلاصه هادي حتى هي فيها الاحمر، يعني غادي نعاود نحاول انني نكملو ونوري لكم النتيجه النهائيه. ها هو باش يبان لي في ديال هنايا الازرق وهنايا الشيبي. غادي نحاول تاني ندير هنايا الازرق الفاتح في هذا الاتجاه هذا، وكذلك غادي نعاود ندير هنايا الازرق الغامق. انتم تابعوا معايا، غادي نحاول نحط التليفون باش تشوفوا معايا. هنايا بالطريقه هذه انا وريت لكم هاي التقنيه كيفاش اننا صبغنا سبايدر مان بهاد الالوان الزرقاء الغامق والفاتح والفاتح جدا. انتم شفتوا واش كنديروا هذاك ليفي ديالو. بالنسبه للركبه الاخرى انا غادي ندير فيها لي بايت. هاد الركبه هادي انا باغي نستعمل فيها البغيون. علاش؟ باش نعطيو ليه واحد الرونق اخر، وغتشوفوا معايا كيفاش غادي ندير هاد البريون. اتو سويت. ها هو اللي غادي نستعمل، هاد لي بايت في الشيبي هما اللي غادي نستعمل في هذه الركبه، باش كي قلت لكم سبايدر مان يبان عندي جميل بزاف. باش نقوم بهذه العمليه غنبقى دائما في لو تيم ديالي ديال اليوم، اننا ما نستعملوش هاد الصبغات ديال الرسم على الزجاج، ما نستعملوهاش، وما نستعملوش يعني البرنيز. غادي نوري لكم ها هو البرنيز ديال السيراميك باش نديبوزيو البريون ديالنا. يعني هذه طريقه سهله اي وحده ممكن انها ديرها في البيت ديالها. ها البريون غادي نستعمل الفيرني اونغل ترونسبارون. Alors ici, je vais vous montrer comment je vais dessiner et ne pas utiliser ni la peinture de vitrail, ni le barniz céramico. Alors voilà, le barniz, le S19, alors qu'on dépose. Normalement, je vous ai montré la dernière fois comment je mets le barniz et je mets mon brillant, soit je mets la peinture de vitrail et j'ajoute les paillettes en dessous, et comme ça me donne l'effet. Vous avez vu, vous pouvez regarder sur ma chaîne vidéo comment je faisais. Mais aujourd'hui, puisque le thème c'est de ne pas utiliser ce matériel de vitrail et de faire quand même des tableaux sur les vitres, donc je vais pousser ma bouteille de vernis céramique et je vais utiliser le vernis à ongles. يعني اليوم ان شاء الله غادي نوريكم هاد التقنيه. غادي نهني حازيت البرنيز ديالي، وغادي نوريكم كيفاش غادي نستعمل هاد الفيرني ديالي، وغادي تشوفوا كيفاش طريقه زوينه بزاف. فوالا الوغ تابعوا معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نديبوزي البريون. فقط غير بهاد غادي نكتب بهاد لي كي قلت لكم
الفيرني اونغل، يعني بالعربيه هاد صباغه الاظافر. خصني الصراحه نعلي شويه هاد التليفون بلاتي. انا هنايا ها هو عندي هذاك صباغه ديال الاظافر الفيرني اونغل ترونسبارون، وعندي لي بايت، عندي البريون. alors j'ai ici des paillettes et j'ai ici mon vernis à ongles transparent. Alors je vais tout simplement ajouter mon vernis à ongles sur la partie où je vais étaler bien sûr mes paillettes. voilà غادي نديروه هنايا، غادي نهز هذاك الفيرني ديالي. كي قلت لكم دابا اليوم ما عندكم حتى شي عود باش ديروا رسمه على الزجاج، ما كاينه لا صباغه ديال الفيتراي ولا برنيز ديال السيراميك، ها هما عندكم فقط هنايا هما جوج الالوان. يعني ممكن انك تقتني هاد الصباغه ديال الاظافر بواحد الثمن اللي هو مزيان، وغادي تصبغي مع راسك حتى تشبعي في الرسم على الزجاج. جميع النساء اليوم ان شاء الله غادي يوليو حرفيات في هادشي ديال الرسم على الزجاج. Alors ici vous n'avez aucune excuse, vous avez le vernis à ongles, vous avez les paillettes et vous pouvez dessiner de jolies choses sur vos vitres. Alors هنا غادي ناخذ فقط واحد النسبه ديال هذا البريون، ها هو غادي نديرو كي تلاحظوا لو بيرلابانبان. لا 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 ها هو تندير البريون ديالي، نحاول نعمر مزيان كونتيتي جينيروز. فوالا وغادي ناخذ واحد الشيطه ها هي مكرفسه عليها. انا دائما كنديرها ديما حتى هاد البريون كيتكرفس على الشيطه ديال التلوين. غنتكحز هذاك البريون بعدا اللي عندي في الجناب هو الاول، وغادي نحاول نديبوزي البريون ديالي مزيان، ايطاليه على هاد البلاصه ديالي كامله. نحاول انني نعاود العمليه عده مرات حتى نشوف انها تشبعات ليا بهاد البريون مزيان بهاد الطريقه هادي. moi je mets tout le temps la main à la pâte. انا دائما كندير يديا في الحاجه، ما كيبرد عليا حتى لا شتا لا والو الا ما درتش هذا يديا ما كنرتاحش الصراحه. صافي كنخليها هو راه اللي نشف راه نشف، اللي ما نشفش ما نشفش. يعني انا شنو هو المعمول دابا، غادي نحاول نبقى ندير ليه بحال هكا حتى يتشبع مزيان البلاصه اللي فيها هذاك البرنيز. شو بالنسبه لهنايا الا شي حاجه مثلا بقات لينا ما لصقش فيها هذيك البريون، من بعد غادي نديروا ليها فقط هاد الصباغه ديال الاظافر. Alors, si il y a des parties où les paillettes n'ont pas tenu, il n'y a pas de souci. Soit vous allez recommencer la même opération, soit vous allez tout simplement la peindre avec votre peinture à ongles. Donc, le vernis à ongles. Soit vous allez refaire la même chose. Alors ici, moi, je vais retourner vers les petits trous et les parties où les paillettes n'ont pas tenu. Et bien sûr, je vais recommencer depuis le départ et rajouter des paillettes, tout simplement. أنا هنا كي لاحظتوا غادي نزيد هذاك صباغة الأظافر، وغادي نعاود يعني العملية ديالي، وغادي نعاود ناخد هذاك البريون وغادي نعمر لي بارتي ديالي اللي ما فيهمش هذوك لي بايت، حيت انا بغيت نعمرها، باغيه انا لي بايت يكون ليا. وغادي نعاود ندير لا ميم شوز، حيت هذا ماشي بحال البرنيز اولا الصباغه ديال الرسم على الزجاج. صباغه الاظافر شويه قاصحه، ماشي دغيا تتنشف
يعني ما لي بايت دغيا كي هانتوما شتا يشدو ماشي مشكل، كل حاجه والخدمه ديالها. ها هي غير مسألة تولف. اون فوا كديروا لي زوبيراسيون راه تولفوا غادي يجيكم داكشي ساهل فيما بعد، عادي جدا. نتمنى ان الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم اليوم، وان هادشي عجبكم. نتمنى ان شاء الله نوريكم تقنيات اخرين. بالنسبه للناس اللي عندهم تساؤلات ما ترددوش، هما الناس سولوني قالوا لي واش ممكن اننا نستعملوا شي حاجه من غير الصباغه ديال يعني الزجاج او لا هاد البرنيز ديال السيراميك. فاليوم جبت لكم هاد التقنيه اللي نعم ممكن اننا نديروا البديل، وهو الفيرني اونغل ترونسبارون، ونرسمو بالصباغه الاظافر. بالحق خصها تكون كي قلت لكم جديده، الشرط هو انها تكون ماركه زوينه وجديده. هاد المره ما عادش نقول لكم تقلبوا على الماركه اللي ب5 دراهم، ف الله يرحم الوالدين، خاصكم ماركه مزيانه باش تشد لكم. انا كي قلت لكم راه الا فتيت استعملتي شي صباغه قديمه راه ما تشدلكش، كنأكد ما غاديش تشدلك. صافي هنا غادي نسوسي ليا كاع داكشي اللي بقى شايط ما شدش بحال هكا. غادي نحكو بيديا بحال كتحكيه بديك السنفاره اللي كنديرو. هادي دابا تديري السنفاره بصباعك. علاش؟ حيت حنايا عندنا الجاج، الا فتنا درنا الكاغيط الحرش غادي يتجرد لينا هذاك الجاج ديالنا. الوغ ici je ne peux pas mettre je vais pas faire comme si je travaille sur du bois. Alors je vais tout simplement frotter avec mes doigts pour enlever les paillettes qui restent. On peut pas travailler comme sur du bois parce que il va laisser des traces sur notre vitre. Voilà, ça c'est le résultat final. Je vais essayer de tourner le dessin pour que vous puissiez regarder le résultat final. Parce qu'ici on voit pas bien, d'accord? Ni le visage, ni les pieds, d'accord? Alors, à tout de suite. هنا غادي نوري لكم كيفاش جات من الجهه الاخرى النتيجه ديالنا، وكي قلت لكم غادي يجي رائع جدا. Alors voilà, je vais essayer de vous montrer de l'autre côté comment on voit. Voilà notre bien sûr personnage. Voilà, je vais essayer juste de vous montrer comme ça parce que c'est pas encore séché, d'accord? Voilà notre personnage de Spider-Man. Voilà. J'espère que vous voyez. Donc il y a de la brillance. Il est beau. Voilà. J'espère que vous voyez. On voit déjà l'impression des nuances, des couleurs. Et j'ai ajouté un petit peu de vert ici. Pourquoi? Pour ne pas refaire, ne pas mettre du bleu partout. D'accord? Il faut donner cette nuance. فوالا هنايا هاني وريت لكم كيفاش استعملنا هذا البريون، استعملنا الازرق الغامق والباهت باش نوريو داك يعني لافي ديال لا لوميير. كذلك باش يكون عندنا واحد الحركه في سبايدر مان. انا غادي نحاول نزومي نوري لكم اكثر باش يبان لكم. غادي نحاول نزوم لكم باش يبان لكم. دونك je vais vous montrer de l'autre côté comment on voit. انا هنا كنحاول نكمل هذاك يعني لافاس اللي حمراء باش نوري لكم النتيجه النهائيه. Alors ici j'essaie de terminer les couleurs pour que je vous montre la fin du dessin, d'accord? Je vais finir et je vais essayer de vous montrer le résultat. Alors restez avec moi. Alors هانتوما معايا انا غادي نكمل كي قلت لكم الرسمه ديالي. انا راه غادي بشويه باش ما يتخلط ليش كي قلت لكم الفطر مع ديك. ما تنساوش ان الصباغه ديال الاظافر ماشي بحال الصباغه الاخرى،
ديال الرسم على الزجاج، فهادي دغيا كتنشف كتر من الصبغة ديال الرسم على الزجاج. وإلا عاودتيها من الفوق المشكل ديالها أنها كتحيد من بلاصتها. Alors je disais que la peinture de vitrail, ce n'est pas le vernis à ongles. Le vernis à ongles malheureusement sèche rapidement. Et si on remet la peinture, on met la première couche et on met la deuxième, bah ça s'enlève. Et ça laisse un effet qui n'est pas beau à voir. D'accord, donc on va aller doucement pour pouvoir terminer notre tableau, bien sûr. Le problème, c'est que il faut faire mettre beaucoup de peinture, alors beaucoup de vernis à ongles. Pourquoi? Pour bien sûr que notre Spider-Man soit dans sa couleur réelle dans les dessins animés et bien sûr dans le film. Je veux pas une couleur claire, trop claire. Donc ici je voulais mettre des paillettes, mais je vais le mettre au milieu, pas dans les côtés. هنايا تنهضر على هادوك البايات يعني البريون، ما غاديش نديرو هنايا. انا باغيه ندير البريون ديالي في يعني في الوسط هنايا في هاد البلاصه اللي فيها هاد الشبكات العنكبوتيه وهاد البليصه هادي هي اللي باغيه ندير فيها انا هذاك البريون. فوالا دونك غادي نعاودو نفس العمليه ديال قبيله. غادي ناخد هذاك الفيرني اللي قلنا شفاف، ها هو. Alors je vais prendre mon vernis transparent, le vernis à ongles transparent, et bien sûr des paillettes rouges. وغادي ناخد هاد لي بايت ديالي روج. فوالا دونك غادي كي دائما نهز هذاك البريون ديالي. هنا خصني ندير اتونسيون على قبل عندي هذاك الفوتر باش ما يمشي لياش. هاني غادي ندير نفس العمليه، غنحاول نعمر كل بلاصه بوحدها على حده. ما نساوش انه دغيا كينشف، فخصنا نردو بالنا. ها واش قلت لكم، ها بدا تيتخمج، ها بدا تيمشي ليا داك ليفي. الوغ هنا اشنا هو المعمول، غادي فقط ندير هذاك البغيون. فوالا نحاول ندير البغيون ديالي، نوريكم بحالاش بهذه الطريقه هادي. فوالا غنديرو كتير، نحاول نديرو كتير ونخليه نطاليه عليه مزيان. فوالا نخليه ينشف واحد شويه. علاش؟ لان هنا لوبيراسيون شويه معقده. ها هو السبايدر مان ديالي. فوالا كنعاود ندير الفيرني، نحاول انني هذاك الفيرني نطاليه. انا مبغيتش هنايا الفيرني ديالي اللي كاين في القرايه التوشه ليا التوشه ليا. غادي نقط بحال هكا، وغادي ناخد يعني الشيطه اللي غادي تعاوني باش انني غادي نطالي هذاك الفيرني ديالي. فوالا بالطريقه هادي. هاهو باش يلصق ماشي مشكل. غادي نعاود هاد البلاصه هادي اللي بانت لي خاويه. فوالا وغادي نحاول انني نلصق هذاك الفيرني ديالي في البلاصه مزيان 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 مزيان. فوالا كذلك
هاد الشي اللي بقى لي هنا ها هو، نحاول انني نديرو في هاد البلاصه هادي اللي مالا، فوالا ما نضيعش فيه. فوالا تسمحوا لي. كيبان لكم؟ Alors vous avez vu, alors là j'ai mis les paillettes avec le vernis à ongles transparent. Voilà le résultat. Comme vous voyez, voilà. Alors j'ai mis sur toute la partie, voilà. Comme vous voyez, le vernis à ongles transparent et bien sûr des paillettes. هنا كي قلت لكم استعملت هذاك البريون مع هاد صبغه الاظافر شفافه. ها هي كتشوفوا هنا كان عندنا الشيبي وهنا درت الاحمر، كذلك خليت واحد شويه في هاد البلاصه هادي وغادي نزيد نكملها بالفيرني. علاش؟ باش يبان لنا بريون. هنا ماشي مشكل نخليوه بالاحمر العادي اللي كاين عندنا. نحاولوا نديروا واحد اللون اللي هو اخف. ها هو غادي نديرو هنايا وغادي نتلاقاو دابا شويه نتوما معايا كتشوفوا النتيجه النهائيه. هنا فقط كنقول لكم اننا ضروري خصنا. Alors je continue toujours mon dessin de Spider-Man. Regardez. Voilà. Alors je termine. Comme je vous ai dit, il faut aller doucement. Petit à petit, l'oiseau fait son nid. Alors هنا بشويه التفاصيل البسيطة راه مزيانة في الأخير كتكون عندها واحد النتيجة إيجابية. فنمشي بشوية عليا في الرسم ديالي تنكمل سبايدر مان ديالي بشوية عليا. فوالا هانتوما كي لاحظتوا هنايا راه يعني رسمنا واحد اللوحه بلا ما نستعملوا الصبغه ديال الرسم على الزجاج. كذلك ان صبغه الاظافر متوفره يعني في الاسواق. كي قلت لكم هي اللي مهم هو انك ما تستعملهاش قديمه ولا كانت تحت الشمس. كاين شي وحدين كيكونوا مثلا تيتباعوا ومولاهم يعني بائع الماكياج كيكون مثلا حاطهم في الشمس، فما خصناش. الله يجازيكم بخير نستعملوا هذيك النوعيه، راه ما غاديش يخرج لك النتيجه زوينه في الرسمه ديالك. كذلك خص تكون ماركه زوينه. بحال دابا مول الماكياج الا مشيتي عنده قولي ليه عافاك نشوف الصباغه ديال الاظافر اللي كاينه مثلا باقيه في العلبه ديالها. كتكون واحد العلبه فيها عده يعني الوان، فهذيك هي اللي تقولي ليه الله يخليك انا محتاجه فيها تكون جديده.
Donc, je disais que pour le vernis à ongles, il faut qu'il soit neuf. Alors, il faut demander au vendeur de maquillage de vous donner une bonne marque et aussi que le vernis à ongles soit neuf. Alors, et aussi, il ne faut pas utiliser une marque qui soit périmée. Donc, par exemple, le vernis à ongles a dépassé la date d'utilisation et on l'utilise parce qu'il va s'enlever tout seul. Hein. Ça va s'enlever et ça laissera un vide sur votre tableau. Donc, attention. Aussi, il faut étaler bien la peinture pour qu'elle ne laisse pas des trous. D'accord. Je crois ici, normalement, je devais laisser sécher le feutre que j'ai utilisé. Moi, j'ai fait rapidement pour vous montrer. Donc, il y aura un petit peu de défaut, mais c'est pas grave. Je vais le refaire tout à l'heure. De toute façon, on a terminé. Je vais vous montrer là tout de suite notre tableau final de Spider-Man. الوغ الرجل العنكبوت غادي نوريه لكم دابا. ها حنا كملنا تقريبا، مثلا نحاول غير الا كاين شي تفاصيل. بالنسبه لهاد البلاصه اللي فيها البغيوم، من الاحسن اننا نعاودو نصبغوا عليها من الفوق، باش الا كان مثلا شي بلاصه اللي هي ما عمراش ما تبان ليناش في الفراغات، يعني من جهه اخرى باش باقي ما نشفاش مزيان، خصها تنشف مزيان. هاد نديروها. انا غادي نحاول غابيدمون باسكو انا مولفه، عندي واحد التقنيه خاصه دغيا كنسربي. هانتوما كتبان الا بغيتي مثلا باقي ما نشفلكش البريون بغيتي تصبغيه، كتحاولي انك ما تبركيش بزاف و ديري بسرعه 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 صافي بحال الطريقه هادي. Alors ici je disais que pour les paillettes c'est pas encore séché. Il faut bien sûr peindre au-dessus. Pourquoi? Pour ne pas laisser les petits trous dans les dessins. Alors, nos dessins doivent être parfaits. On essaie bien sûr de perfectionner. Donc voilà. Dites-moi s'il vous plaît dans les commentaires quels sont les personnages de Marvel que vous voulez que je vous montre par exemple dans les prochaines vidéos. Merci. Je vais vous les mettre si ça vous a plu. Voilà. Avec bien sûr d'autres techniques de peinture sur vitrail. Et je vais zoomer pour vous et vous montrer bien sûr le résultat final. Regardez comme c'est beau. Je vais tourner mon personnage pour que vous puissiez le voir directement. Regardez comme il est beau, il n'est pas encore séché. Donc je vais vous montrer tout le dessin. A tout de suite. Voilà. Spider-Man. Il est beau. On a terminé le premier Spider avec la technique que je vous ai montrée. Alors regardez les paillettes. Alors ici j'ai les paillettes bien sûr bleu ciel. J'ai mis du rouge ici au centre parce que comme s'il y a l'impression que la lumière vient d'ici. D'accord? Donc voilà. J'ai essayé de mettre un petit peu de vert. Je vais vous montrer. Ce sont des paillettes. Je ne vous ai pas montré tout à l'heure, mais ce sont des paillettes qui sont de couleur lambada. Donc voilà. C'est comme cette couleur. Yellow. Voilà. C'est le vert électrique. هذا داك الاخضر الكتريك كنسميوه اولا هذا لو جون الكتريك. دونك هنايا هو اللي درتو شويه في العينين ديال سبايدر مان، ما كثرتش بزاف، غير بشويه ديال الفيرني. ها هو الفيرني ترونسبارون وزدت عليه شويه ديال البي.
بريون. ها هو النتيجه النهائيه. انا غادي ندور اللوحه ديالتي باش تحاولوا تشوفوها من الجهه الاخرى. سبايدر مان terminé, voilà, regardez, ça c'est le résultat, regardez comme ça brille, voilà, la brillance. Ici c'est pas encore séché, c'est pour ça qu'il est comme ça, d'accord. Une fois séché, ça va donner un effet très joli, d'accord. Voilà, هذه هي النتيجه النهائيه ديال الرجل العنكبوت. فكي تلاحظوا هند حنايا خدمنا بصباغه الاظافر، فكي قلت لكم هي ماشي بحال الصباغه ديال الرسم على الزجاج، تكون زوينه. اللي بغى يعني ما عندوش باش يشري الصباغه ديال الرسم على الزجاج، تدير 26 درهم الوحده. وكاين ماركات اخرين كل واحد باش من الثمن، كاين 30 درهم يعني 25 درهم، يعني ضروريه شويه غاليه على صباغه الاظافر. بالنسبه لصباغه الاظافر اللي بيستعملها خصها تكون جديده، وكنذكركم ان ما تكونش يعني حطها مولاها في الشمس، لان غادي تغبر لك، ما غادي يبان لك حتى حاجه. دونك ici je disais que la peinture bien sûr de vitrail n'est pas comme la peinture comme le vernis à ongles. Donc regardez, si vous voulez peindre des tableaux, mettre des paillettes, ce que vous voulez. Donc regardez, c'est très joli aussi. Mais il ne faut pas utiliser un vernis à ongles exposé au soleil. Voilà notre personnage de Marvel. J'espère que vous avez aimé. دابا كملنا هذاك السبايدر ديالنا. كدا تلاحظوا راه جميل بزاف. ها هو انا وريتو لكم زويت عليه باش يبان لكم اكثر. فها هو. Donc regardez, ça c'est le Spider-Man. Bien sûr ici je vais mettre d'autres poses de Spider-Man pour terminer mon tableau. Vous allez le voir dans la prochaine vidéo. تشوفوا معايا في الفيديو الاخرى يعني تتمه. وكي قلت لكم ها نتوما شوفوا النتيجه راه زوين بزاف. ملي كيتعلق انا باقي غادي هذا كي قلت لكم راه الصباغه ديال الاظافر ماشي هي الصباغه ديال الرسم على الزجاج. هانتوما تلاحظوا فوالا جا زوين. بالنسبه للامهات اللي بيعلقوا لوليداتهم او اللي يخدموا مع وليدات الاطفال يرسموها لراسهم، فهي جميله بزاف. ونتمنى ان هذه الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموا القناه ديالي بالخيرات ديالكم وبطبيعه الحال لي لايك والبارطاج. وشكرا. Mesdames et messieurs, comme je vous ai dit, ça c'est notre personnage de Spider-Man. Vous résumez. Bien sûr, la peinture acrylique n'est pas la peinture, n'est pas le vernis à ongles. Mais si vous voulez travailler ça avec vos enfants à la maison, ou bien le faire comme atelier avec les enfants et les adolescents, c'est très intéressant, c'est économique. Donc je vous souhaite bon courage et merci d'avoir vu cette vidéo. N'oubliez pas de liker et de vous abonner si vous êtes nouveau sur la chaîne. Au revoir. Et la suite, bien sûr, du tableau va être sur la prochaine vidéo. Au revoir.